بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع getit.easy.net. بعد ما شفنا الشابيتر تاع لي كوليكسيون، دابا غادي ندخلو لان اوتر شابيتر اللي هو لي زيكسيبسيون. دونك قبل ما نبدا في لي زيكسيبسيون اللي بغيت نشير ليه هو اشنا هما دي زيكسيبسيون. اون اكسيبسيون هي واحد ليرور كتخرج عندي او مومون تاع ليكزيكسيون تاع ان بروغرام. يعني باغ اكزومبل خطأت في واحد السانتاكس، او لا كان عندي شي مشكل باغ اكزومبل في يعني مثلا اون كونيكسيون، ولا باغ اكزومبل درت واحد لا ديفيزيون ولا واحد الكالكول ماتيماتيك اللي خاطئ ما يمكنش. دونك كاع هاد الاحتمالات هادو تيتسموا دي زيكسيبسيون. اوتوماتيكمون تيبلونطا البروغرام وكيطلع عندي واحد الميساج ديرور بالصفر بانه راه عندك واحد ليكسيبسيون هنايا. انا ناخذ حنا باغ اكزومبل لا ديفيزيون على صفر، يعني بنقسم مثلا 10 على صفر ما يمكنش. دونك هذه كالكول ماتيماتيك خاطئه. هنا اوتوماتيكمون البروغرام غيطلع ايرور. حنا غادي نتيستيو، غندير انت اي تيغال 10 انت y تيغال 0. ماشي نقول ليه انت result égale i divisé par y. console point write line result، ونمشي نقول ليه هنا console point read line. دونك باش نوقف console غنمشي نيكزيكوتي. طلعت معايا شنو طرا اوتوماتيكمون قالك attempted divide by 0. دونك راه ما عندكش لو دغوا باش ديفيزي باغ 0. لاحظ معايا اوتوماتيكمون عطاك divide by 0 exception was unhandled. دونك اشنا هو؟ دونك مشى جاب لي واحد، يعني مشى جينيري اون اكسبسيون نتاع لا ديفيزيون باغ 0. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غنمشي ندير ليه خلي هادشي كاملو هنا. هاد لو كود غادي ندير في وسط واحد لو بلوك كيتسمى تراي. دونك تراي بحال قلنا حاول، يعني دير هادشي. كاتش سي لقيتي يعني اون اكسبسيون، غنقول ليه عطيني console و write line impossible، ou là le programme ne peut pas être exécuté par exemple. يعني البروغرام ميمكنش ليه يتيكزيكوتا. غنمشي نتيستي دابا. دونك عطاني لو بروغرام نو بو با اتر اكزيكوتي. علاش؟ لانه اوتوماتيكمون لقى بانه راه ميمكنش نديرو لا ديفيزيون. نمشي نرد باغ اكزومبل انا 1 10 على 1 هي 10، اوتوماتيكمون عطاني 10. دونك هنايا كنلاحظ انه درنا تراي درنا كاتش. تيبقى عندي اخر بلوك اللي كيتسمى فينالي. هاد فينالي شنو هو؟ هو واحد البلوك دانستركسيون اللي كيتيكزيكوتا ديما، يعني سوا خدم سوا ما خدمش غير اكزيكوتا غادي تيكزيكوتا. كيفاش؟ غنمشي نكتب فيه باغ اكزومبل كونسول برايت لاين، ماشي كاع نعطيه هي لو نون تاع البلوك فينالي. افيشي ليا فينالي اكزيكوتي. لاحظ معايا اوتوماتيكمون عطاني 10 وعطاني فاينالي، يعني انه راه اكزيكوتا هاد لو بلوك تراي اوتوماتيكمون مشى اكزيكوتا لو بلوك فاينالي. دابا غادي نمشي نعاود نردلو صفر، يعني عطيني اون اكسبسيون. اوتوماتيكمون ها عطاني لو بروغرام نو بو با اتر اكزيكوتي وعطاني فاينالي. دونك ديما هذاك لو بلوك فاينالي ديما كيت اكزيكوتا. دابا شتنا تراي شتنا كات شتنا فاينالي. في الفيديو الجاي غادي نشوفو لي زيكسيبسيون دوبجي، يعني كيفاش ممكن نحدد بالضبط فين عندي المشكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.